السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة أكاديمية عواد. هنحلل النهاردة السوق بتاريخ 23 أغسطس 2023. النهاردة قفل المؤشر على 18130 نقطة بهبوط 0.5%. النهاردة كان السوق في بداية الأمر أو المؤشر الرئيسي كان في بداية الأمر كان صاعد، وصل إلى 18300 نقطة. طبعا المنطقة دي منطقة ما وصلهاش المؤشر في تاريخه. أقصى نقطة وصل لها تقريبا كانت 18200. النهاردة وصل المؤشر إلى 18300 نقطة. حصل ضغوط بيعية في آخر اليوم، هبطت بالمؤشر إلى 18130 نقطة بهبوط 0.5%. طبعا معظم الأسهم النهاردة كانت فيه هبوط. عدد الأسهم اللي قفلت في المنطقة الحمراء أكتر من عدد الأسهم اللي صعدت النهاردة. بعض الأسهم كانت متماسكة النهاردة زي سهم أموك. سهم أموك قفل 8.19 قرش، وصل إلى 8.36 قرش، لكن نظرا للضغوط البيعية قفل إلى 8.19 قرش، ولكن قفل في المنطقة الخضراء. يعتبر سهم أموك من الأسهم المتماسكة حاليا في السوق، نظرا ان هو داخل على اعلان مجلس الادارة بكوبون او اسهم مجانية. هنشوف اللي هيتم. فهو اللي ماسك السهم ده، هو طبعا سهم قوي ماليا وكل حاجة، وهو بقاله فترة في المنطقة بيلعب فيه ما بين 8 جنيه 8 جنيه و30 قرش. هو حاليا 8 جنيه و20 قرش. فهو اللي ماسك السهم حاليا، والناس مش عايزة تفرط فيه عشان خاطر الاعلان بتاع مجلس الادارة، اعلان الكوبون او اعلان اسهم مجانيه، ولكن هو في الغالب بيعلن عن كوبونات. طيب بقيه الاسهم النهارده كانت في هبوط، وطبعا نظرا لان السوق عالي، السوق مخاطرته حاليا المخاطره كبيره، ودخول السوق في التوقيت ده بالذات في مؤشر السوق الرئيسي EGX 30 دخول مخاطرته كبيره، واحنا ننصح الناس انها تتريث في دخول السوق حاليا لغايه لما السوق ياخد نفسه، او زي ما بيقولوا كده يصحح، ونشوف هيستقر فين. اللي هو هيستقر فوق منطقة 18000 ولا هيستقر تحته بعد كده يرد تاني. هو اللي ماسك السوق حاليا في المنطقة دي هو الاستحواذات وأمل الناس في التعويم في أي وقت. فخلينا نصبر شوية ونتريث وما ندخلش السوق حاليا إلا لما يستقر ونشوف السوق هيعمل إيه. زي ما بقول لحضراتكم في أسهم متماسكة زي سهم أموك، زي سهم أبو قير، أسهم قطاع الكيماويات زي برضو سهم موكو. فعندنا سهم أموك وسهم أبو قير دول برضو داخلين على إعلان مجلس الإدارة بكوبونات، بيوزعوا كوبونات، سواء سهم أموك أو سهم أبو قير بيوزعوا تقريبا من 5% ل 10% من سعر السهم. دي كانت نظرتي النهاردة. بدأوا الناس إنها تتريث، إنها ما تكذبش وتدخل السوق في المنطقة دي، لأن السوق ممكن يصحح في أي وقت. فخلينا نتابع ونشوف ايه اللي هيتم. خلينا نركز مع السهمين اللي انا ذكرتهم، سهم أموك وسهم أبو قير، لان انا شايف ان هم فيهم فرصه كويسه ان هم متماسكين، وخلينا نتابعهم ونشوف ايه اللي هيتم، ايه اللي هيحصل معاهم الفتره الجايه. اتمنى الاشتراك في قناه اكاديميه عواد والانضمام الى جروب الفيسبوك البورصه في اكاديميه عواد، واللي عايز يشترك في جروب البورصه للدعم المجاني يبعت لي على الرقم اللي هسيبه في اول تعليق تحت في الفيديو. وشكرا جدا لحضراتكم، واهلا وسهلا بكم في قناه اكاديميه عواد مره ثانيه. شكرا لكم.